بعرف اني قاطع صار لي فترة، بعرف 5 شهور بجوز قاطع عن القناة، بس انشغلت كتير، واللي انشغلت بشغلة حلوة كتير، فتحت استديو لحالي. اللي حابب اعمل له جلسات تصوير او بكون موجود باسطنبول فيديوهات احترافية، بشوف رابط صفحتي تحت. واكيد الكل اللي بيعرف شغلي، متابعني من زمان، بيعرف انه اشتغلت لكتير مشاهير واشتغلت مع كتير ناس. كون رابط تحت هيك بتشوفوا شغلي هناك، تعطوني رايكم. خلونا ندخل بالترند اليوم. الترند حلو، سبب رجعتي على الفيديوهات اللي هو الترند هذا. هذا الترند ما عم يطلع من راسي. الترند فيه تفاصيل وفيه دقة وفيه تعب، فيه شغل، فيه احتراف، فيه مهارة. في ناس زبطت الترند من العرب، في ناس ما زبطت الترند للأسف. ف بلش فيديو، حط like، اشترك، لا متحمس انا اصلا اروح اشوف الترند. يعني انا اصلا صار لي اسبوع ما بطلع منه الترند. اللي مثلي يكتب لي بالكومنتات. okay ببلش. يا جماعة الصوت رح يكون شوي واطي، بس مشان حقوق طبع ونشر، لا حد يدقق معي يقول لي شادي ايش الصوت واطي، تمام؟ فانا بدي اعلق على التغيير بس. يلا 1 2 3 بلشنا. مبدئيا هي محجبة. ترى التغيير معها حلو كتير، ظابط هذا التغيير. ايوه يا عمي الترند حلو. تغيرت. بنت محترفة، البنت محترفة يا جماعة، بسم الله. سن سنة نا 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 سن سنة نا نا. يا طالع الغنية حلوة عبيدة. يو يا اخي والله، للامانة رهيب رهيب. يعني في تفاصيل كتير، اذا بتقعدوا انتوا هيك بتسردوا على الفيديو، يعني في تفاصيل كتير حلوة. هي محترفة يا جماعة، هاي البنت بجوز هاي الفيديو شفته شي 7 مرات. شوفوا. شوف التغيير. احتراف. حطيت عدسات هون. هو هذا طويل الفيديو، خلينا نجي لقدام لقدام. طبعا هذا الفيديو جاب 17 مليون like، متخيلين العدد؟ انا عم فرجيكم المقاطع الحلوة. شو هي يعني؟ ضل هيك قاعد يعمل كده. طبعا الصوت بجوز واطي. تك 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 تك. هاي أول ما اشتكرت هذيك المصرية، في بنت مصرية بتشبهها. شوف شوف شوف. يا عمي انتو هيك ملاحظين انه اللبس الهندي يعطي جمالية كتير هيك مع الاكسسوارات هيك للبنت، ومع ال make up كمان، يعني الوضع تمام. هي بنت العربية هي اسمها شمس الفار. يا بيي شو محلاها البنت، الله يحميها، الله يحميها ان شاء الله. وصلوا لها رسالتي، الله يحميها، بس يعني ما شاء الله، يعني من عيني. لا لا بمزح، بس انه يعني ما شاء الله البنت، يعني ترى شوفوا ما شاء الله، بس ما راح احكي شيء. يعني البنت بدون make up حلوة، يعني شو بدون make up يا جماعة. يعني هاي البنت تحسوها كاملة، يعني ما فيها شيء ناقص. يا عيني. جاري بابن، جاري بابن. سعد يا الله محلاها يا لك حلوة. I am sorry. حلوة ولا ترند حلو، كل شيء حلو، كل شيء، فيديو كامل مكمل يا جماعة. هاي شو بعملها؟ عم تمزح ولا تحكي جد؟ شو هذا يا جماعة؟ شو الشباب؟ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، ام البيس. لنشوف. مبدئيا تغيير اللي عملها المونتاج مو محترف. ما مو قوي هالقد فيديو بيسان يا جماعة على فكرة. بس حلوة يا بنت. يعني حلوة ترى، يعني جمالها ساعدها انه تصعد الفيديو، بس للأمانة يعني انه التغيير هيك المونتاج ما عجبني، ما بعرف كان بيطلع احلى من هيك. اوه هي كمان عاملة الفيديو ها ماسا. ترى البنت محترفة مونتاج، عشان اكون صريح معكم. هذا الفيديو زبط اكثر من فيديو بيسان يا جماعة. تمام. يا عيني عليكي. ولا غلطة والله، ولا غلطة. والله انه ولا غلطة جد. اللي عمل فيديو محترف مونتاج يا جماعة، محترف صراحة. جزء هي عملته مو هي، ما بعرف. هي مو اخت شو اسمها كان، نسيتهم. بنين، بنين اسمها صح. ليش حاسة هي تغيرت؟ تغيرت شو؟ نعم فيديو مو ظابط ابدا. يعني شوفوا فيديو هذاك، شوفوا هذا، يعني شوفوا، يعني في فرق كثير على فكرة. مونتاج على قدها. مونتاج على قد البنت. سن سنن. حلو يعني بس مو قوي. اوه لحظة، هلا هي على حد علمي انه هي يعني بالمونتاج شاطرة، تمام؟ حد علمي يعني، ما بعرف، لنشوف. يابو يا اخي انا في شغلة بدي افهمها، تمام؟ هلا هنن معهم يعني ما شاء الله، الله يرزقهم، ومشاهير، وفي كتير مصورين يعني يحبوا يصوروا لهم هيك. ليش بيصوروا بالتليفون؟ ايش في؟ صوروا بكاميرات احترافية. حرام يا عمي، يعني معهم، يعني الله يرزقهم معهم، يعني مو انه والله مساكين او ما هيك. في اشتروا كاميرات يعني حرام. طلع ايش عم تصور؟ ابو المونتاج يابا. ما عجبني، توقعت يطلع معه احلى من هيك الصراحة. شو عم تعمل؟ غيرت الترند يا الإنارة. لا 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 لا، بسم الله مشان الله، ليش نشرتي هذا؟ ما حلو. اوه هي رغد يا جماعة، مو رغد اسمها على الأغلب. ايه لنشوف. يا عيني يا عيني، ترى الكاميرا مصورينها. wow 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 wow. حلو. هلا ما كل ماني عم بنزل انا، ليش في؟ حلو تغييره حلو. احلى لقطة هاي. يا عيني لا هيك كتير حمينا يا رغد. سارة يا ريت ما عملتي الترند، معلش انا I'm sorry يا جماعة، لا حدا يزعل مني، بس يعني انه الترند ما زبط معها ابدا. يعني سارة محترفة، بتعرفوا شو يعني محترفة؟ البنت فيديوهاتها قوية، انا شفت فيديوهاتها، انا بتذكر عملت عليها رد فعل، شفت فيديوهاتها، البنت فيديوهاتها قوية تمام، بس هالفيديو لا. شوف انا ما راح احكي شيء، طبعا اللي يحبها نحن كلياتنا نحبها، بس خلص انه واحد انه يحكي على الشغل يعني الصراحة. سمنانة كمان. تن ترن تن ترن تن ترن. ليش تزرع هيك؟ ها هاي عملت الترند، هاي كمان زبطته انا شفته. يعني انا كمان اقول ليش الهنود يطلعوا حلوين. okay حبايب قلبي، هيك كان فيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناه. صراحه يا جماعه الخير حبيت اعمل رد فعل على هذا الفيديو، كثير عجبني الصراحه الترند، صار لي فتره قاطع فقلت خليني ارجع شوي. ان شاء الله كل فتره بحاول اني انشر لكم مقاطع حلوه، فاللي حابب اعمل له جلسه تصوير احترافيه او يجي يتفضل عندي على الاستديو اهلا وسهلا، تواصل معي تحت حسابي الانستغرام. حبكم كثير، كان معكم شات، اشوفكم فيديو جديد، سلام.